مساء الخير. انك تعمل تغطية اعلامية كاملة متكاملة لفريقك المفضل، فهيدا قمة السعادة، قمة الفرح، قمة الانبساط. وانك تكون حد فريقك لأول وثاني أيام عيد الأضحى المبارك، فهيدا معنى العيد بحد ذاته. بداية بالعودة لمواجهة اليوم يلي بتجمع سيدات الرياضة بيروت بسيدات بيروت فيرست، واللي أكيد بنقول أهلا وسهلا ببيروت فيرست للسيدات بنادي الرياضي بيروت بالمنارة. 10 مواجهات سبقت هالمباراة يلي بتجمع بين سيدات الرياضي بيروت ببيروت فيرست، يلي اكيد الحصة الاكبر لسيدات الرياضة يلي هن 7 مباريات ب3 مباريات لصالح سيدات الرياضة بيروت، ويلي اكيد نهاية اخرها كانت ذهابا بفارق نقطتين لسيدات الرياضة بيروت. بختام هذا الفيديو بنقول اضحى مبارك على الجميع، وكل عام وانتم بخير، وموعدنا بيتجدد بكره ان شاء الله كمان من ملعب المنارة. الى اللقاء.